كنت كنجمع لك في الصداق، الساعة ما صدقتيش. ويه، وكل شي كيسولني هاد السؤال: اشنو كدير في حياتك؟ اليوم قررت باش غادي نجاوبكم. كندير اللي في جهدي باش ما نسطاش. ويه، والمرأة المغربية وعندها جوج المشاكل: الماريو ديالها ما قادهاش، وما عندها ما تلبس. وي، شي نهار تولي تاكل اللفت والقرعه والبلبوله وتقول هادو هما اللي فيهم الفايده، اعرف راسك شرفتي. ويه، وهذا واحد خاطب هادي 3 سنين واحد البنت، وكل نهار يمشي عندهم يتغدى معاهم ويتعشى معاهم. واحد النهار مشى كيشكي على صاحبه وقال لي: كنمشي نتغدى معاهم ونتعشى معاهم وكيشوفوا فيا شي شوفه ناقصه، ما يكونوش مقلقين عليا حيت ما كنفطرش معاهم؟ وسمعيها اللي قالت لك: فاتني ال train. يفوتك ال train ماشي مشكل، وقف شحال من train ديال الزواج وما طلعتيش ماشي مشكل، طلعتي لشي train غلطتي وعاودتي هبطتي، حمدي الله وشكريه. راه اكبر حصله ديال الكلاب هي طلعي لشي train ويتسدوا البيبان وتلقاي الشيفور حمق هبيل، ما تقدري تنزلي، ما تقدري تكملي. عرفتي اش كديري هذيك الساعه؟ كتغمضي عينيك وكتسناي الدقه. وي، واش عندها؟ قال لي: ديري الزيف وما تبقايش تخرجي شعرك. قالت لي: لكن بشرط نهار العرس نخرج شعري. قال لها: هذيك الساعة منك لراجلك، انا مالي.